كنلقاو ال curva sud ضد ال curva nord. اليوم في مسابقة بين لينا واش انت كازاوي، غنسولوا الركاب على واحد المحطة جمعتهم بجوج. مرحبا بكم معنا. الله يحفظكم، الله يبارك فيك. مرحبا. شنو هي المحطة اللي كيتفاهموا عليها الرجاء والوداد؟ حاليا هي الوزيز. ماشي الوازيس، زيد فكر مزيان. درب الراجا. زوينة كون كانت سميتها درب الرجاء والوداد، ولكن لا. تنظن. شنو كتظن؟ تنظن المذاكرة واقيلا، تنظن. علاش المذاكرة؟ ما حيت تتجمع تدي ال terrain، كلها تدي ال terrain دابا اللي كاين دابا تدي ال terrain. كاينه واحد المحطة كنلقاو فيها les clubs بجوج. هي هذه حي الاندية. برافو عليك، جواب صحيح. هذه هذيك حي الاندية. حي الاندية تماما. محطة الاندية. حي الاندية، غنحسبوها لك اسيدي. وانت رجاوي ولا ودادي؟ ودادي. ودادي ديما وداد. وديما رجا حتى هما. كتمشي في التراموي بزاف؟ ضروري، هو اللي تنستعملو اصلا حيت عندي الخدمة في السرعة احسن وفي المردوديه، زعما ملي كتكون مرتاح في وسط الترامواي وبزاف ديال الامتيازات في الترامواي احسن من مواصلات اخرين. وحنا فخورين ان الترامواي يجمع جماهير ديال دار البيضاء كاملين. bye bye عليكم وشكرا والله يحفظكم. والترام راه ميسر الحمد لله، راه سميتو راه يسر علينا ال transport هذه في كازا، راه بخير الحمد لله. موعدنا الحلقة الجاية مع سؤال جديد. همزة الشاطئ النهاية.